السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صرات العاده باش تشوفوا الكينتي ديال لاندي لو 29 مارس 2021. غيكون في كورد غوش مع الوحده قلق سماين 2400 متر في 5 لوط. دونك جايبين واحد الكينتي غدا، واحد لا كورس تري اوفيرت، يعني بزاف د العودان والخويو اللي عندهم بروميير اونديكاب. دونك يعني راه ضروري غادي يجيو ما بيناتهم، غادي نشوفوا معاهم واحد اللعبه الا بغات غنلعبوا لي زونطرينور. ولكن ما نوعدكم والو في هاد الكينتي لان كينتي صعيب وقاصح، مي راه غنعطيكم اللي عندي انا. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتي نتاع غدا نشوفوا ديال اليوم وشنو درنا فيه. ديال اليوم لا باز اللي حطينا يلا جا منا العشرة، يعني هذيك لا باز انا لعبت بها. هادشي اللي كاين هي لا لوجيك ديال اللعب. مي راه جا داك الواحد الوسط ما هذاك ما نلعبوش، تعاود الكورسه مره واحده اخرى صراحه ما نلعبوش. انايا 73 كيلو ديال الثقل، بريمي اونديكاب، جا في لي 3 بريمي، دونك قتل اللعب. هادشي اللي كاين. هذاك كينتي مشى فحال كينتيات لي كيمشيو لينا. وهاد السيمانه صراحه دازت مزفته. كنتمناو هاد لو ديبي دو سيمين غدا لاندي نكونوا في التألق هاد السيمانه ان شاء الله، ونفديو السيمانه اللي دازت. مالغري السيمانه اللي دازت راه عطيناكم نتوما فيها شي حاجات، حنا ما درنا والو، يعني مال تشانس. سيمانه كيكون فيها لا شانس، سيمانه لا كيبقى هذا هو لو جو. Donc, on commence notre quinte avec le numéro 1, c'est Baratin. Donc, l'entraîneur Watil, le driver Maxime Guillon, la corde 14, 61 kg ديال الثقل، mal de 4 ans, troisième, premier, deuxième, troisième, cinquième في la musique ديالو. Donc, بالنسبة لي هاد العود هذا كيبقى ديال واتيل. غادي ناخدو لكم هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 2, c'est Palace Argentius. Donc la corde 5, 59 kg ونص, mal de 4 ans. L'entraîneur Escoder, le driver Krat 6, 97e, 3e, premier, 2e, 3e, 2e في لا ميوزيك نتاعو. دونك اللي غادي نشوف انا واش كيمشي بهاد الثقل ولا كأول مرة. كيبقى هاد اولمبي هو صاحب دعوته طروا. دونك بالنسبه ليا هاد لو نيميرو 2 غندوزو وغنشوف لو نيميرو 3 سي اولمبي. دونك لا كورد 11، لونترينور رينير، لو درايفر ديميرو، فيميلا دو 4 ans، 57 كيلوغرام ونص، دوزيام، تروازيام، بريمي دوزيام في لا ميزيك نتاعو. Donc un sur mer Saint-Claude, le même terrain. مزيان هذا في التيران. نشوفوا داك الدور رجعوا ليه، ما عرفت تكونوا درنا شي زبله. كونيكسيون شويه بدات تقال عندنا مي بون. دونك هاد ما دايرش 5 كيلو، ها هو حيدناه. طروا لقيناه جاري في التيران، غنحطو لكم ك اوتسايدر. دابا هنا غنشوفوا لي زونطرينور والعوده اللي كيديروا 5 كيلو اللي هي مقبره ديال الفافوري. Et on continue avec le numéro 4, c'est Bleu Swan. Donc l'entraîneur c'est Barbero, le driver Grégory Benoît, premier, quatrième, troisième, sixième في لا ميزيك نتاعو. دونك بالنسبه لي هاد الكاط هذا على حساب لونطرينور ديالو غادي نحطو لكم هنا كاوتسايدر حيت داير لا رونطري. كو كان جاري راه نحطو كفافوري. Et on continue avec le numéro 5, c'est Galiona. Donc l'entraîneur Thomas Demolt, le driver PC Bodo, la corde 6, 57 كيلوغرام ونص، فيميلا دو 4 ans، عندها بريمي دوزيام بريمي في لا ميزيك نتاعها. كما كتشوفوا عندها اونترينور لي هو مزيان. دونك غادي ناخدها لكم ك فافوري. Et on continue avec le numéro 7,
6 c'est Green Spirit, donc la corde 3. 57 kg, Hongre de 4 ans. L'entraîneur c'est Bolak Badel même, le driver Chemno. Donc 5e, 4e, 3e, 4e, 3e et 4e. كيبقى عنده واحد l'entraîneur اللي هو مزيان ما تقدرش تتخلى عليه. وغادي ناخدو لكم هنا ك توكار. Et on continue avec le numéro 7, c'est Thor. Donc l'entraîneur Lafont Paris, le driver Paisley, l'accord 12, Hongre de 4 ans, 3e, 1er, 4e, 4e في la musique ديالو. كتبقى عندنا Lafont Paris اللي غادي نديرو هكا favori. Donc le numéro 7 c'est un favori. Et on continue avec le numéro 8, le président Jean-Pierre Gauvin, l'entraîneur, le driver Hardwin, mal de 4 ans, la corde 9, 8e, 7e, 6e, 1er في la musique ديالو. دونك بالنسبة لي أنا غندوزو على حساب لي زونطرينور اللي كاينين راهم هالمقالع هنايا. Et on continue avec le numéro 9, c'est Light in the Dark. Donc l'entraîneur Chapi, le driver c'est Paski. خصو بلاصتو صراحة كفافوري هاد العود مي راه غادي ناخدوه هنا ك اوتسايدر حيت عمرنا 3 نوامرات تما بريمي اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 10, c'est Belgian Prince. Donc l'entraîneur Rossi, le driver Grandin, la corde de Hongre de 4 ans, 55 kg ونص. Premier, 4e, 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 premier, 4e et troisième في la musique نتاعو. Donc terrain 15 sur mer, Marseille Vivo, piste sable février. غدا 5 لو كنظن بأنها قاصحة عليه. Donc هاد 10 هذا نقصو عليها من الحساب. Et on continue avec le numéro 11, c'est Adelphi. Donc la corde 7, femelle de 4 ans, l'entraîneur Jean-Pierre Gauvin, le driver Véon Mel, 2e, 5e, 3e, 2e, 1er et 4e في la musique ديالو. هاد Gauvin جايب ال 8 و جايب هاد ال 11. ندخلو نشوفو هاد ال 11 تيرانات اللي كيدير. داير دو فيل، داير كانسر مير خاسر مع اللايت ان تي. اللايت ان تي هو صاحب دعوتو ديما. دونك كيبقى عاود ديال الرملة. بالنسبة لي انا ندوزو ونمشي نشوف هداك الويت اللي قتلناه نتأكدو. كانسر مير دو فيل شانتي اي ليون باريلي مارسي بوريفيلي. وقيلا هاد جون بيير غوفان غدا يخرج كالحمار الذي يحمل أسفارا تيلي كاين. Et on continue avec le numéro 12, c'est Salt Rock. Donc هاد Salt Rock l'entraîneur Neige, le driver Gérard Moussi, la corde 16 Hongre de 4 ans. هاد جيرار موسي معروف واخا كيكون عنده زعما عود متواضع راه كيجي كيبغي بلاصي ما فيهش الخشونة، ما كيبيع ماتش، ما كيدير معاهم والو. كما كنشوفوا هنا داير كلير فونتان، داير الكومبينغ اللي هما قراب شويه لهاد التيران. دونك التيرانات اللي تقال بحال سان كلود راه باليا مزيان فيهم. دونك لو نيميرو 12 ناخدو انا على قبل جيرار موسي. حيت دابا بحال هاد الكورسات خصك تحاول شويه ترقع بين لونطرينور و الجوكي. دونك لو نيميرو 12 غناخدوه كطوكار. Et on continue avec le numéro 13. المسامر في هاد الكينتي غدا الله يسر مع الله يحفظ. بنادم ما يلعبش بزاف يسكيس على راسو وما يثقش بزاف في اللعب. On continue avec le numéro 13, c'est Sers. Donc l'entraîneur Beguenen, le driver, le maître, la corde 10, femelle de 4 ans. 4e, 3e. بالنسبة لي هاد العود هذا داير شونت، داير لو تيران 5 كلود، يعني ما تقدرش تضحي به. غادي ناخدو لكم هنا كطوكار 13. Et on continue avec le numéro 14, c'est The Good Man. Donc l'entraîneur c'est Wattel, لو درايفر باشيلو. واتل راه جايب جوج الخيل، يقدر يجيبهم بجوج، يقدر يجيب واحد فيهم.
دونك لاكورد 4 مال دو 4 54 كيلوغرام اونس. تروازيام ويتيام نافيام كاتريام بروميي في لا ميوزيك نتاعو. دونك هنا الكومبينغ 2000 متر رابح فيها. هذاك الكومبينغ راه قريب شويه لسان كلود. سان كلود جاي فيها. بالنسبه ليا غدا هاد العود ديال واتل وهذا تا هو ديال واتل فونتين بلو سان كلود. بجوج بهم كيبقاو عودان محترمين ومزيانين. دونك الكاطورز غادي نحطو كفافوري ونديرهم بين قوسين هكا 14 ان. راهم مزيانين غدا. ندار الكاطورز باش نبينوه مزيان. هذا الاس. هادو اونترينور واحد. كورسة واعرة غدا بزاف صراحة فيها هما. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو. العودان كلهم يتلعبوا خص لا باز لعب. Et on continue avec le numéro 15, c'est Always Welcome. Donc l'entraîneur Baudron, le driver les couvre. Quatrième, premier, deuxième, premier, troisième, cinquième في la musique نتاعو. دونك بالنسبة لي هاد الكنز شونتي كانسيرمير بورنيشي السان كلود 2400 متر ضارب فيها الراس. كيبقى حذاري ثم حذاري من هاد الكنز. غنزيدو لكم هنا في اتونسيون. مازال غادي نرقعو الكورسة مازال فيها شوية الخدمة. دونك من بعد ما خدينا هاد الكنز في اتونسيون اون كونتيني افيك لو نيميرو 16 سي سان سيت. دونك لونترينور ميل لاكورد 8 54 كيلوغرام ونص اونغر دو 4 ans. دونك دوزيام برومي دوزيام في لا ميوزيك نتاعو. بقى بيس صابل فيه بريك راون هادي. دونك التيرانات اللي كيدير راهم ما عجبونيش. هنا شحال خدينا د النوامر 2 4 6 7 8 9 10 11 د النوامر اللي خدينا كلهم يتلعبوا. غدا غندير معكم واحد القضيه اللي مزيانه وغادي تعجبكم بزاف. دونك نشوفوا النوامرات اللي خدينا وغنحاولوا نحطوهم هنا. الواحد نوامر اللي خصهم يتلعبوا 4 3 ديميرو 5 6. هادو كلهم يتلعبوا صراحة. اي 7 لافون باري 9 ديال شابي 14 ديال واتل. دونك بالنسبه ليا هذه كمعاونه ديال لي ميور اونترينور اللي كاينين هنايا. اي درايفر 2 4 6 8. هادو هما 8 د النوامرات اللي غادي نخلي لكم في الاخر. مي راه هادشي صراحه اللي دوينا عليه راه كله يتلعب. مازال عندكم الخدمه. دخلوا لهنا صفيو شوفوا التيرانات اللي قراب تقال شويه يعني عاود تفليوه من نهار خلاق شنو دايره ديال الخدمه اللي غادي نخدم والتيرانات اللي كيدير والكمال على عليكم. دونك انا بالنسبه ليا هاد النوامرات هادو الا بغيت تلعبهم ليكم غدا ندير معكم مزيان. القضيه نبقى نديرها مره في الشهر بحال ما هكا نازل لكم مثلا لاباز ديالي انايا ونلعبو. دونك لاباز ديالي غناخد فيها الان و الكاطورز ديال واتل. غنزيد هنايا الناف هادشي راه بلا قرايه. ها كنشوف دابا هكا
على حساب لي كود، على حساب بزاف د الحوايج. دونك 1.14.9 غنزيد معاهم 7 وعندي عاوتاني 1.14.9 غنزيد معاهم 5 وغندير عاوتاني 1.14.9 وغنزيد معاهم 6 وغنفتح الاكس هنايا، غنفتح الاكس هنا وغنفتح الاكس هنايا. ايوا ارى ما عندك ديك الساعة. اول حاجة خصك دير 5 6 دونك 9 لعبناها تما، بقى 4 بقى 3 بقى داك 13 بقى 12 وبقى 6. من الاحسن هكا طوطال كاع. وعاوتاني لا ميم شوز هنايا، غادي نديرو 6 ونعاودو داك 7 نديرو 4 غنديرو 3 غنديرو 13 غنديرو 12 و غنديرو 6 غنديرو 1 2 3 4 5 6 1 2 3 6 7. شي نمرة نسيناها هنايا؟ 4 كاين، 6 كاين، 7 جبتوهم من لهنا، بقى 5 كاين، 12 13 3 4 6 5 قال هي هاديك. وهنايا عاوتاني لا ميم شوز 7 4 3 13 12. هادي معاودة 2 مرات. دونك هادو هما النويمرات لي تم الاختيار ديالهم افيك لي باز لي بانو ليا انا زعما كمنطقيين، ولكن هادشي راه كيبقى كاختياري. وبالنسبة لغدا ان شاء الله غنشوفو واش غادي نديرو. نقدر نلعب دي زيكس توتال، نقدر نحيد شي واحد من لاباز، نقدر نبدل. دونك مازال فيه الخدمة بزاف هاد الكينتي هذا. هادو كيبقاو جوج 4 6 8 هاد النوامر لي مزيانين، خرجت منهم هاد لاباز ودخلت هادو كاملين اللي عزلت هنايا. دونك كنتمنى كلشي غدا يقدر يتخلص معنا. بون شونس ا توس اي ميرسي. ما تنساوش الاشتراك اللي باقي ما اشترك، تفعيل الجرس وكليك على لا طوش ابوني، لي لايك، بارطاجيو مع صحابكم. الله يعاونكم الاخوان.